السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، معكم سوبر عبودي. اليوم جايب لكم مقطع جديد. اليوم مقطعنا لعبة Rocket League. يعني جبت ال champion ونزلت، يعني هذا شيء طبيعي، بس شوف انا السلسلة ايش هي، مو سلسلة بس انا خليتها سلسلة غصبا عن الكل، انه لازم اجيب ال champion، بس ما اجيب ال champion لحالي، لا يعني اصور مقطع، يعني فاهمين انتم. فانا جبت ال champion لحالي ونزلت وجبت الجوائز، يعني جبت الجوائز حق ال champ بعدين نزلت صرت دائما 3 division 3. لكن الان هذا كله راح يتغير وباذن الله. والعاب اللي معايا title champion season 18 وبطيء. جايب champion وال tournament حق champion وبطيء في ال kick off. لا حول، ايش قاعد يسوي هذا؟ والله ما انتبهت لها. ايش هذا؟ ايش هذا؟ والله ما انتبهت لها، الله يقلع ام القهر. لكن تمام تمام تمام. خوي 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 please يا خوي. اوي يا ترينكس، easy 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 easy، سريع سريع اي سريع سريع. WMA 72. يا اخي قول من بدري يا اخي، نجي ناخذ اللفة الطويلة هذه. اها ايوه، ال black flip، ال black ال black، oh my god. يلا بينا اكسر ظهره. ال black flash يقول لك. لا مش كده مش كده مش كده مش كده يا انا مش كده. طيب هات ال boost، هات ال boost. ايه ايه يا عمي، ده شغالين يقولوا wow wow wow، ماله ماله. ايوه خذ ال boost، شوته شوته شوته، روح روح، حقك حقك، معاك boost full وامورك تمام وزي اللوز. الله يقلع يا ليلي، برا برا. ايوه ايوه ما هذا؟ ادي ادي، ولا قال sorry. والله دي wow، والله دي wow على اللعبة الخرا يا عمي. قشطة. قدام سيد. والله بجليها. easy easy اللعبة ترى، easy يا جماعة، ما يبغى لها كلام يعني. ها ها no for problem، no for problem، no. تمام تمام تمام. اقسم بالله معايا خوي. ايوه ايوه ايوه، يلا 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 خرج. بلا كم سكوره؟ 500، اللي ضدنا 200. ادي، وانا اللي مسجل 4 اهداف كلها. وكيف 3 اسيستات؟ السواقية اساس واحد بس مسويه. يا سلام عليك يا سلام عليك يا الله يا حتى الهدف مو هدفه، سجل على نفسه عنده وسحب عليها. انا اعمل ايه طيب؟ واللعب والله GG easy game. ما الحمار الوحشي ذا ايش هذا؟ شوف والله ما هي ذبة، هي من جد طقم حمار وحشي يعني. وشال مني ال boost. ايوه ايوه ال kick off. قشطة. العاب العاب ال flick المعفن هذا flick والله مو flick. امزح امزح امزح. والله من جد ما اقدر. يا قهر، يا غبنة. اكذب؟ لا ما اكذب. يلا بس سوي اخراج. يلا يا ابني يلا. Oh damn، ايوه damn. يلا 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 ادي. اتفرج. يا خوي لو سمحت العب مظبوط يا خوي. يا اخي خش عليه كذا. الا عن شكله الشيطان. انا اللي داخل فيه والله. يا ربي يا ربي. مال والله ودي اسوي لكنه rank وما ابغى انزل صراحة، نفسي اسويه. برا ايوه. Let's go. Okay. Fake عند المرمى. إيه. يلا هنا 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 التربية والتعليم يا حبيبي. Let's go. لين نوصل لنهاية المقطع، لا تنسى ال like، اشتراك في القناة، فعل جرس التنبيه يوصلك كل جديد، والسلام عليكم. قسما بالله اللعب حتى ال game الأخير عرقت بسبة اللي معايا. واللعب والله هدف شيء.